السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام وزوار موقع مهاجر اس ام، كما العادة كما دائما معكم سفيان المرزوقي من قناتكم المفضلة قناة مهاجر اس ام بآخر الأخبار وآخر المستجدات. أول شيء نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال وفي صحة جيدة، وتحياتي لكل المتابعين الكرام. نبدأ على بركة الله الإخوان. أهم العناوين ديال الأخبار اللي اختارينا للمتابعين اليوم، وأولها بديناه من الصحافة الإسبانية. الرأي العام الإسباني كيف يتحدث عن علاقات المغرب وبريطانيا. تقرير مطول لجريدة الإسبانيول عن إمكانية اعتراف بريطانيا بمغربية الصحراء واستثمارها مع المملكة المغربية، وحصرت الإسبان على عدم القدرة في الاندماج مع المغرب. غنعرفوا باقي التفاصيل على هذا الأمر هذا. كذلك نهضروا على خبر آخر، وهو اللي جاي من الأمين العام للأمم المتحدة، واللي جدد مرة أخرى نداؤه للجزائر. هاد النداءات المتكررة للجزائر ما جاياش من فراغ، هذا إنذار من الأمين العام للأمم المتحدة بخصوص مضايقة الجزائر للمملكة المغربية. نعرفوا باقي التفاصيل عن الأمر هذا. كذلك أخيرا غندوزو نشوفوا النفاق ديال العمامرة اللي أصبح واضحا. كما عرفتوا الإخوان، تعرضت الجزائر لهجوم غير مسبوق من فرنسا بالضبط في هذه الوقيته هذه. فالعمامرة يطالب ماكرون بضرورة الاحترام لا مشروط للدول الإفريقية. دابا الاحترام لا مشروط للدول الإفريقية. ونهار كانت يعني فرنسا تتطاول وتتهم اتهامات واهية للمملكة المغربية من خلال منظمات فرنسية، كانت الجزائر تشجع هذا الأمر وكأن شيئا لم يكن. دابا ولات الجزائر تطالب فرنسا بعدم التدخل في شأن الدول الإفريقية، ونعرفوا باقي التفاصيل. ونبداو على بركة الله الإخوان. وكما كتشوفوا في الصورة، Rabat dotará a Londres de electricidad a cambio del reconocimiento del Sahara Occidental. ماذا تقول هذه الصحيفة؟ المغرب سيزود 7 ملايين بيت بالكهرباء النظيف مقابل اعتراف بريطانيا بمغربية الصحراء. يعني هذا تقرير مطول لدى جريدة الإسبانيول اللي بينت فيه بزاف ديال الحقائق وبزاف ديال الوقائع، وكاين فيه واحد النوع من الحسرة على أن إسبانيا لا زالت تبحث عن الطاقة، عن الغاز من الجزائر، في حين بريطانيا قطعت أشواط كبيرة وبغت تستثمر في الكهرباء في الطاقة النظيفة. في تقرير مطول لها، أكدت صحيفة الإسبانيول أن هناك حقيقة مؤكدة بدأت تلوح في الأفق، وهي اعتراف المملكة المتحدة للمغرب على أقاليمه الجنوبية مقابل إنشاء مشروع ضخم سيكلف 22 مليار دولار، تزود من خلاله المملكة المغربية 7 ملايين بيت بريطاني بالطاقة الكهربائية النظيفة. وحسب الصحيفة الإسبانية فإن اللمسات الأخيرة قد وضعت على مشروع عملاق يخص تزويد بريطانيا بالكهرباء النظيف المنتج في الصحراء المغربية من مزارع الرياح والطاقة الشمسية من خلال 4 كابلات بحرية بطول 3800 كيلومتر. ستزود بريطانيا سنويا بما يعادل 8% من حاجيات الكهرباء من الطاقة المتجددة النظيفة. وحسب الإسبانيول فإن الحقيقة المؤكدة التي سترافق هذا المشروع هو دعم صريح من المملكة المتحدة للمغرب في قضية الصحراء على غرار ما قامت به الولايات المتحدة الأمريكية الحليف الاستراتيجي لبريطانيا. على سلامة الإسبان بداو كيفيقوا من النعاس. بزاف ديال الصحف في إسبانيا كنا شفناها مؤخرا مازال عندها أمل على أن الولايات المتحدة الأمريكية ترجع في القرار اللي اتخذه ترامب، مع أن الحكومة الجديدة فاتت السنة ديال أمريكا ملي دازت الانتخابات وتشكلت الحكومة ديال بايدن، وما قالت حتى شي أمر على سحب الاعتراف بمغربية الصحراء. ولا زالت يعني كما كنقولوا أمريكا تعترف بمغربية الصحراء، وحتى بعض الأخطاء اللي طرات تراجعت فيها أمريكا وعاودت بينت الخريطة ديال المغرب كاملة وكل هاد الأمور. وكانوا الأعداء ديال الوحدة الترابية ديالنا كيسينوا ولو خطأ واحد نهار بان يعني جو بايدن وموراه واحد الخريطة مبتورة، من بعد عاود صحح الأمر. ونزيدكم وحتى الخلاف اللي كان ما بين إسبانيا وما بين أمريكا كان بسبب النزاع ما بين المغرب وإسبانيا. والدليل على أنه نهار يعني كان حوار ما بين المغرب وإسبانيا مباشرة، كان اتصال ما بين ترامب وما بين بيدرو سانشيز. هاد الأمور كاملة وتحدثنا عليها وعرفناها. ودابا عاد
بداو الإسبان كيفيقوا من داك السبات اللي كانوا فيه، وعرفوا راسهم كانوا حاطين يدهم في ناس اللي ما غاديش يخرجوهم في المصلحة ديالهم. وحسب الإسبانيول فإن الحقيقة المؤكدة التي سترافق هذا المشروع هو دعم صريح للمملكة المتحدة للمغرب في قضية الصحراء، على غرار ما قامت به الولايات المتحدة الأمريكية الحليف الاستراتيجي لبريطانيا. وأكدت الصحيفة أن اعتراف بريطانيا بسيادة المغرب على الصحراء مسألة وقت ليس إلا. يقابل ذلك مصالح اقتصادية متبادلة، أبرزها مشروع إكس لينكس للتزود بالكهرباء النظيف، والذي سيمر تحت البحر وسيكلف ما يقارب 22 مليار دولار أمريكي، ويمتد لمسافة 3800 كيلومتر في السواحل المغربية إلى الأراضي البريطانية. وسيجلب المشروع الطاقة من مزارع الطاقة الشمسية وطاقة الرياح الواسعة النطاق في المغرب، والبالغة طاقتها الإجمالية 10.5 جيجاوات. وعلى عكس الروابط الأخرى في المملكة المتحدة، فإن هذا المشروع سيزود بريطانيا وحدها بالطاقة، حيث يستهدف تزويد 7 ملايين منزل بالطاقة النظيفة. وتسعى الحكومة البريطانية لتعزيز المزيد من القدرة المتجددة لاستبدال الغاز الذي يتعرض لتقلبات الأسعار على المستوى العالمي، في وقت سلطت أزمة الطاقة الأخيرة الضوء على الحاجة إلى إمدادات بديلة. وتعتبر هذه الروابط حيوية للحصول على الطاقة من الدول ذات الموارد المختلفة. وتخطط بريطانيا لمضاعفة قدرتها 3 مرات في عام 2030 من خلال الربط الكهربائي. الأمر أصبح أكثر من واضحا، وكما كنقولوا هنا في الطريقه ديال الكلام ولا الطريقه ديال الحديث في هذا التقرير هذا، كاين واحد النوع من الحسره لدى الاسبان ولدى الراي العام الاسباني. وكذلك كاين واحد هذه مده ملي بدات اسبانيا ولا الحكومه الاسبانيه بدات كتروض الراي العام الاسباني ديالها لتقبل الواقع. الواقع هو ما بقاش امام الدول الاوروبيه من غير الاعتراف، اما الاعتراف اما غلق كل العلاقات التي كانت تربطها بالمغرب. وما كنظنش ان دول الاتحاد الاوروبي بالاخص اسبانيا انها قادره تستغنى على العلاقات مع المغرب. وبحسب ديف لويس الرئيس السابق لشركه تيسكو، وبادي بادمانثان الرئيس التنفيذي لشركه اكوا باور السعوديه العضوان في فريق قيادة المشروع، فإن الرباط يمكن أن يزود 7 ملايين منزل بريطاني بالطاقة الكهربائية. وستشيد الشركة البريطانية خزانا للطاقة الكهربائية تصل قدرته إلى 25 جيجاوات في الساعة لنقل الكهرباء إلى المملكة المتحدة، في إطار سعيها وراء الاستقلال عن مصادر الطاقة الأوروبية، وتحديدا وسائط الكهرباء الإسبانية من جهة، ومن جهة أخرى المساهمة في خطة لندن لوضع حد نهائي لمصادر الطاقة التقليدية مع ما تم سنة 2050. يعني بريطانيا بغات تتحرر من الاتحاد الأوروبي تماما. هادشي علاش بدات كتخدم على هذا المشروع هذا، باش حتى الطاقة اللي كانت كتوصلها بطبيعة الحال من بعض الدول الأوروبية مثل إسبانيا تقدر تستغنى عليها. هذا هو الخلاصة ديال هذا التقرير هذا. وندوزو للخبر الثاني الإخوان، وهنا غادي نهضروا على الأمين العام للأمم المتحدة ورسالته للجزائر للمرة الثانية على التوالي. هنا هذا الإلحاح ديال الأمين العام للأمم المتحدة على الجارة الشرقية في هذه الأزمة هذه كيوضح الأمور. الأمم المتحدة بدات يعني كتوجد يعني لإنهاء ملف الصحراء. شنو بقى كاين؟ كما قلت لكم الجزائر هو البلد الوحيد في العالم اللي نزل عليه السعار في هذه المسألة هذه، والأمور ولات واضحة. الجزائر استثمرات في الوهم، استثمرات سنوات من يعني وقتها، استثمرات يعني اموال، سلاح، ضخات بزاف ديال الامور في الوهم. كانت كتوهم راسها وكتوهم دوك الناس هذوك على ان غيجي واحد النهار ويقدروا يوصلوا لشي حاجه. فمنين لقات الوهم ديالها تبخر بقات فيها داكشي كامل اللي دارت. فهادشي علاش ناض هذا السعار هذا. الهجومات والكلام يعني اللي ما عنده حتى شي مضمون من الجزائر تجاه المملكه المغربيه مؤخرا، المغرب ما كيردش عليه. علاش ما كيردش عليه؟ لان ماشي من صالحه. وهاد الامور هذه عارفه، ومن داخل مجلس الامن ومن داخل الامم المتحده كاين واحد الدعم للمملكه المغربيه. فالمملكه المغربيه حاليا ماشي من صالحها انها تدخل في حرب مع الجزائر. علاش؟ لانها غتخسر واحد المشوار طويل اللي ضرباتو باش تنهي
هذا النزاع هذا. جدد الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش مرة أخرى في تقريره إلى المجلس الأمن حول الصحراء المغربية دعوته لتحسين العلاقات بين المغرب والجزائر بعد القرار أحادي الجانب للسلطات الجزائرية قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة. وذكر غوتيريش بأن في 24 غشت 2021 أعلنت الجزائر قطع علاقاتها مع المغرب، مضيفا أنه في نفس اليوم أصدرت وزارة الشؤون الخارجية المغربية بيانا أخذت من خلاله علما بقرار السلطات الجزائرية قطع العلاقات الدبلوماسية مع المغرب، وعبرت عن أسفها لهذا القرار غير المبرر إطلاقا. وهذا هو الأمر اللي كيقوي الموقف ديال المملكة المغربية داخل هيئة الأمم المتحدة، ولا كل شيء واضح. علاش؟ لأن فاش كتخلط واحد الدولة وكتقطع العلاقات مع دولة أخرى كيخص يكون عندها مبررات. ما كاينش مبررات لحد الساعة، ما كاين حتى شي حاجة، كاين مجرد أوهام. وكون كان كنأكد لكم كون كان 0.05 ديال اليقين عند الجزائر على أن فعلا المغرب قامت بداك الأمور اللي كتهمها بها، ما كانتش غادي تسكت، ما كانتش غادي تسكت. هي مجرد أوهام كتحطها للرأي العام، والرأي العام كيتفرج، الأمم المتحدة كتشوف، مجلس الأمن كيشوف، وهاد الناس هادو كاملين كيدعموا المملكة المغربية حاليا في هذا الملف هذا. وكما تحدثنا البارح في اللايف، المملكة المغربية مابقاش قدامها من غير أنها الصمت والهدوء لكي تحل مشكلها، لأن المشكل قائم، وحنا عرفنا دابا شكون هما الأسباب ديالو، شكون هي الأطراف ديالو، شكون اللي كان كينافق المملكة المغربية. كلشي تعرى، ولات إسبانيا محطوطة في واحد الموقف، الجزائر محطوطة في موقف آخر، الدول اللي دعمات راها بانت، القنصليات اللي تحلات راها بانت. فما بقاش أمام المملكة المغربية إلا يعني وقت قليل، شوية من الصبر، شوية من الهدوء، وما تعبرش الجزائر. وغندوزو للخبر الأخير الإخوان، وهنا غادي نهضروا على النفاق الواضح من طرف الجزائر ووزير خارجيتها. الى عقلتوا الاخوان، يلا مؤخرا في الصيف كانت واحد الحمله على المملكه المغربيه، وبدات في فرنسا، بدات من بعض المنظمات، اتهامات يعني لا اساس لها من الصحه. كان يعني المملكه المغربيه رفعت دعوى داخل المملكه وخارجها ضد هذه المنظمات هذو اللي ما عندهم حتى شي دلائل. هذيك حمله ممنهجه، وتقدر تكون الجزائر عندها يد فيها كبيره بطبيعه الحال. ولكن اللي يحز في نفسنا هو دابا مادام الجزائر كتهضر باسم كل الدول الافريقيه في هذا الموقف هذا، كيفاش داك الساعات ما هضرتش على المغرب كدوله افريقيه، ولا حتى تقاست هي عندنا تهضر باسم كل الدول الافريقيه. العمامره ينافق يطالب ماكرون بضروره الاحترام اللامشروط للدول الافريقيه. هذا واش ماشي نفاق الاخوان؟ واش هذا ماشي نفاق؟ علاه المغرب ماشي دوله افريقيه؟ ودابا جاي كتهضر دابا باسم كل الدول الافريقيه. هضر باسم الجزائر، ما تهضرش باسم الدول الافريقيه. خلي عليك الدول الافريقيه في التقار. علاش كتهضر دابا باسم الدول الافريقيه؟ علاش كطالب ماكرون باش يعني يبين الاحترام اللامشروط لكل الدول الافريقيه؟ علاش؟ باش كتبين راسك قوه داخل افريقيا؟ راكم بانتوا على حقيقتكم وتفضحتوا، ولا كلشي باين. ما تقدرش تجي تدافع دابا على الدول الافريقيه، انت كتدافع على المصالح ديال الجزائر، كتدافع على مصالح الكبرانات. من بعد ما مرمدكم ماكرون وطيح لكم الانف في التراب، هادشي علاش خارج دابا كتهضر وكتقول هذا الكلام هذا، لا اقل ولا اكثر. فهذا بحد ذاته نفاق، ونتحدى اي واحد يقول لي هذا ماشي نفاق. فين كنتي انت داك الساعات؟ كنتي كتدعم يعني العداء ضد المملكه المغربيه. فاش كان العداء ضد المملكه المغربيه من فرنسا، كنتي انت الحب ديالك هي فرنسا داك الساعات، فرنسا الشقيقه والحبيبه، وزيد وزيد وزيد. ودابا وليتي شنو؟ وليتي كطالب فرنسا باش تحترم الدول الافريقيه. على المغرب فين كاين؟ أظهرت التناقضات المفضوحة للنظام العسكري الجزائري ازدواجية مواقفه، حيث قبل أزمة دبلوماسية مع فرنسا بأسابيع قام هذا النظام المفلس بالترويج لمزاعم وأكاذيب وأباطيل الصحافة الأوروبية وخاصة الفرنسية حول امتلاك المغرب برنامج بيغاسوس الإسرائيلي والتجسس به على هواتف مسؤولين جزائريين عسكريين وسياسيين ودبلوماسيين، والقيام باختراقها، حيث خرج للدفاع بصحافته ومؤسساته لتبني أطروحة أعداء المغرب من الأوروبيين ومحاولة إلباس الحق بالباطل. كما خرجت وزارة الخارجية الجزائرية التي يقودها رمطان العمامرة بإدانة ما أسمته بالاعتداء على حقوق الأشخاص وحريتهم، وأنها مستعدة للمشاركة في أي جهد دولي بهدف إثبات الحقائق، على أساس أنها تشير إلى تعاون فرنسي جزائري محتمل فقط من أجل المس ببلادنا ومحاولة استفزاز السلطات المغربية ورمي الباطل عليها. ونهار جا بهدلكم ماكرون في هذه اللحظة هذه، كتخرج دابا بالنفاق ديالك كتقول وكتطالب فرنسا باحترام الدول الإفريقية. على المغرب فين كاين؟
كاين في اوروبا ولا كاين في امريكا. المغرب كاين في افريقيا، والمغرب كذلك دولة إفريقية، وكان بالأحرى أنك تساند دولة شقيقة، دولة جارة في ذاك الهجوم، واخا حنا عارفين بأن ذاك الهجوم ممنهج من دولتكم وانتم السبب اللي درتوه، والسعار اللي عندكم على المملكة المغربية، وهذا كامل كيف ضحكم جا الله سبحانه وتعالى. هذا الشيء هذا باش تفضحوا أمام الدول الإفريقية الشقيقة ودول العالم بأسره. خرجت لكم بزاف ديال الدول في هذه الحملة الممنهجة على المملكة المغربية. خرجت لكم دول حتى من امريكا اللاتينيه، كل الدول انتقدتكم، حتى مجلس الامن، حتى يعني الامين العام لهيئه الامم المتحده، كل شيء خرج انتقدكم، وكل شيء قال لكم بعدوا على المغرب. اش بغيتوا منه؟ كل شيء قال لكم داك الاسطوانه ديالكم ديال الصحراء راه ولات اسطوانه مشروخه. بدلوا داك الحوار، حاولوا تحاوروا مع الجار ديالكم باش تنمى المنطقه، ولكن نتوما لا، نتوما عندكم حاجه وحده، هو ان المغرب عدو. هذا الشيء اللي عندكم في الدماغ ديالكم، وهذا الشيء اللي حاولتوا تزرعوه في البعض من الجزائريين، ماشي كل شيء، وكنعاود ناكد على هذه المساله هذه. البعض من الجزائريين حاولتوا تزرعوا في الدماغ ديالهم واحد الحاجه سميتها هو العدو ديالنا. تسميتوا المغرب بالعدو الكلاسيكي. حشومه وعيب وعار انها دوله مسلمه جاره تجي تنصر يعني الاوروبيين عليها، ودابا جاي منين تقاسيتي؟ جاي كتهضر باسم كل الدول الافريقيه. حاشا واش تهضر انت باسم الدول الافريقيه؟ هادشي اللي غادي نقول لك. الدول الافريقيه عارفه المصالح ديالها، وهنا الهجوم كان على الجزائر، ما كانش على الدول الافريقيه، كان عليكم. فهضروا على راسكم، هضروا على نفسكم، هضروا على الجزائر، وواجهوا يعني فرنسا باسم الجزائر ماشي باسم افريقيا. ما تقحموش افريقيا في واحد المشكل اللي عندكم احادي مع فرنسا، فحل المشكل ديالك مع فرنسا. حنا عارفين علاش فرنسا هاجمتكم بالضبط في هذه الوقيته هذه، حيتاش طغيتوا حيتاش بغيتوا تدخلوا روسيا لمنطقه الساحل، وهذاك الشيء ما عمر غتسمح به فرنسا، وانتم عارفين هذه المساله هذه. فخلص الصرف دابا، خلص الصرف دابا، وما تدخلش ما تقحمش افريقيا في مشكل احادي ديالك مع فرنسا. علاش كتدخلوه وكتقحموه؟ ولا نهار كانت فرنسا الا خرجت دابا في هذه اللحظه هذه، الا خرجت فرنسا تهاجم المملكه المغربيه غتولي حبيبتكم وغتحماقوا عليها. نهار كان المشكل ما بين اسبانيا والمغرب، مع ان اسبانيا ما كانتش باغا داك المشكل اللي يزيد ويكبر، وانتم كتدخلوا كيف الشياطين باش تاثروا على العلاقات ما بين المغرب واسبانيا، وكل وعود ونعطيوكم ونديروا اللي بغيتوا، غير هرسوا داك. مازال كنعقل يعني في عز الازمه جالسين كيوعدوها الغاز كامل غيوصل، غير قطعوا العلاقات مع المغرب، غير سدوا على المغرب من جميع الجهات. هذيك هي الامنيه الوحيده ديالكم اللي عمرها غتكمل، هذيك الامنيه الوحيده ديالكم اللي عمرها غتكمل، لان الدبلوماسيه المغربيه تفوقات عليكم، ودبلوماسيه قويه. عييتوا ما تبدلوا في وزراء الخارجيه، عييتوا ما تبدلوا في المخابرات ديالكم، عييتوا ما تتابعوا وتهاجموا مدراء المخابرات ديالكم، ما قدرتوش تنجحوا وما قدرتوش تفوقوا على المخابرات المغربيه وعلى الدبلوماسيه المغربيه. هادشي اللي غادي نقول لكم، وشكرا للمتابعين ديالنا الكرام. نشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر وموضوع اخر. تكونوا دائما في احسن الاحوال. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم.